جعل القرآن نورا للمهتدين وبابا لصلاح الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. أحبتي في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن الله وفقني أن أقوم بين أخواني الطلاب. لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أجار العالم. قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب.